تبدأ تشوف وتسمع، تشوف شغل ناس، فبيبقى الموضوع بعد كده سهل وصعب في نفس الوقت. بيبقى الموضوع في تحدي. انت كل ما بتكبر وكل ما بتشتغل اكتر وكل ما بتحترف اكتر وكل ما شغلك بيتعرف اكتر وكل ما الموضوع بيبقى سهل وبيبقى صعب في نفس الوقت. بيبقى سهل لانه خلاص انت اعتدت ده، ما بقاش ليه الرهبة الاولى. يعني رهبة اول مرة اقف جنب لوحتي في معرض ومستنية الكلام اللي يجي يتقال عليها ايه ورأي الناس فيها ايه، غير بعد كده. بس بعد كده كان في تحديات تانية يمكن بتكون مع نفسك اكتر من مع الناس. انه طب انا المرة دي هقدم ايه مختلف؟ طب انا المرة دي عرضت في معرض و2 و3 و10 و20، في المعرض ال40 ده انا ايه اللي هقدمه مختلف؟ ايه اللي نانسي هتقوله مختلف؟ طب نانسي هتبان ان هي اتطورت في ايه؟ طب نانسي نفس الافكار ولا اختلفت؟ طب لو هي نفس الفكرة ونفس العنصر بقت توصل احساسها بشكل اكبر؟ طب نانسي لسه فنان حقيقي ولا اتأثرت بفنان تاني؟ طب ما احنا بنشوف كل الفنانين، نانسي لسه شغلها بتاعها وبصمتها بتاعتها ولا لا اتعلمت من حد تاني او عجبها شغل حد تاني بدأت تتأثر بيه؟ هرجع اقول ان الشخصية الفنية زي البصمة. يعني الفنان ممكن يعلى ويتطور وتكنيكه يختلف، بس انا بالنسبة لي ولا حاجة لو بقيت اعلى حد في الدنيا، بس دي مش بصمة الفرشة بتاعتي. لو احنا بنتعلم كلنا من بعض. الفن زي اي حاجة بيتم تعليمها، بالذات لو عندك شغف ليها، لكن في النهاية بتتعلم. لكن ما تحطش فرشة على الورق وتعرضها للناس لو دي مش احساسك الصادق 100%. ده رأيي الشخصي. ده اللي هيفضل. انت ممكن تبقى مسح وتقليد لناس كتير جدا، ممكن تتوه وسطهم، ممكن يعجبني شغل فنان عملاق واحاول اقلده وممكن احاول اجيب احساسه، لكن في النهايه انا هبقى مسخ وشغلي مش هيعيش. اللي هيعيش هو مش انا. فعشان كده الفنان دايما بقول انه لازم يبقى حقيقي وليه بصمته، يتطور زي ما يتطور ويغير في العناصر بتاعته ويغير في اسلوبه ويغير في تكنيكه ويغير في كل حاجه، بس وهو في الاخر بيقول هو ده انا مش حد تاني، مش اللي لقطته من حد تاني. العمل الفني عموما بيبقى بعد شوية وقت بعد ما بتحترف بيبقى زي تحدي وصراع. من اول الفكرة ما بتتبلور جواك لحد ما بدأت تحط اللون على الورقة، لحد ما حطيت اللون وبصيت على اللوحة من بعيد وشفت كده لا انا مش حاسس اللون مش في مكانه مظبوط.